شوف شنو وقع. بزاف ديال الناس بداو كيهضروا على إمكانية نشوفوا لامين جمال مع المنتخب المغربي في كأس العالم 2026. ولكن خلينا نوضحوا الحقيقة. لامين جمال حاليا كيلعب مع منتخب إسبانيا وشارك معهم في مباريات رسمية، وهذا كيصعب بزاف أنه يبدل المنتخب. المشكل هنا القوانين ديال الفيفا كتكون صارمة في هذه الحالات، خصوصا إلى اللاعب تبت الاختيار ديالو مع منتخب كبير. ولكن رغم ذلك كاينين بزاف ديال الجماهير المغربية اللي مازال عندها الأمل وكتشوف أن لاعب بحاله يقدر يعطي إضافة كبيرة للمنتخب. تخيل غير لامين جمال بقميص المغرب في كأس العالم 2026 مع جيل قوي من اللاعبين، ممكن نشوفوا منتخب تنافسي بزاف. ولكن الواقع دابا هذا السيناريو صعيب يتحقق إلا وقع شي تغيير كبير. دابا قول لي، واش بغيتي تشوف لامين جمال مع المغرب ولا تخليه مع إسبانيا؟ دابا الكلمة ليك، واش لامين جمال مع المغرب حلم ولا ممكن يتحقق؟ اكتب لي رأيك في الكومنتير.